السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل شال مثلث جديد وجميل. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هنشتغل مع بعض النهاردة بخيط صوف مائل للسميك، يعني هو أكثر سمكا من متوسط السمك، مع إبرة رقم 4 ملم. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم ببتدي أكون دائرة سحرية أو ببتدي أكون 5 سلاسل. بسيب مسافة من الخيط ولف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة أسحب الخيط وأخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في العقدتين البداية. هبتدي أكون 5 سلسلة، بيكون عندي على الإبرة حلقة. بسم الله بلف الخيط وأخرج منها 1 2 3 4 5. بروح لأول سلسلة اشتغلتها في الحلقة الأمامية، أدخل أسحب الخيط وأخرج منها ومن الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. داخل الفراغ دوت هبتدي أكون السطر الأول. هرتفع 5 سلسلة. بسم الله 1 2 3 4 5. وهدخل داخل الفراغ هكون غرزة باف، سلسلتين باف سلسلتين باف. ازاي بشتغل غرزة الباف؟ يكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة أصبح معايا حلقتين. بدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج وأسحب لفوق 1. تاني مرة بلف الخيط أدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج وأسحب لفوق 2. تالت مرة 4. بيكون معايا على الإبرة 9 حلقات. بعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هلف الخيط وأخرج من 8. بقت الحلقة اللي خرجت منها والحلقة الأساسية هلف الخيط وأخرج منها. عفوا. باخد سلسلتين 1 2 وأكون كمان غرزتين باف، ما بين كل غرزة وغرزة سلسلتين 2 3 4. 9 حلقات على الإبرة. هلف الخيط وأخرج من 8. بقوا 2 هلف الخيط وأخرج منه سلسلتين 1 2 وآخر غرزة باف موجودة عندي 1 عفوا 2 3 4. 9 حلقات بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. الله اكبر، الله اعظم، العزه والدوام لله. نروح يا بنات بس للصلاه وبعد كده نرجع تاني. رجعت لكم تاني، بكده بنكون خلاص خلصنا السطر الاول زي ما احنا شايفين. بدايه السطر اللي جاي خلاص خيط البدايه تقدري بعد كده تقصيه، مفيش اي مشكله، او نخليه معانا هنا. وابتدي ارتفع 1 وارجعه تاني 2 وارجع 3 وارجعه 4 وارجعه لغاية ما بخلص اخر سلسلة عندي رقم 5. في المرحلة دي خلاص بقى انا كده كده ثبته جدا. ببتدي اقص، مش محتاجة ان انا حتى بإبرة التنظيف انضفه. بلف شغل الناحية التانية. فوق عندي هنا في المكان اللي فيه سلسلتين ببتدي اشتغل فيه باف، سلسلتين باف 1 2 3 4. 9 حلقات بلف خيط واخرج من 8. اتبقوا 2 الحلقة اللي خرجت بيها والحلقة الأساسية اللي كانت عندي بلف خيط واخرج منها 1 2 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ كمان غرزة بف مكونة من 4 لفات. طيب علشان اروح اشتغل في الفراغ اللي جاي دوت بف سلسلتين بف، قبل ما بروح بشتغل 2 عقدة الحب او غرزة عقدة داود، يعني بسميها عقدة داود او عقدة الحب. بلف الخيط وبخرج بالشكل ده، اسحب خيطي لفوق. بعد ما سحبت الطول او الارتفاع اللي انا حباه بمسك الخيط اللي على اليسار، الف الخيط بعد كده وخليني ماسكه على اليسار واسحب بالابره عندي هنا. بعد ما سحبت الحلقه دي بنزل بقى تحت الخيط اللي انا ماسكاه واسحب الخيط واخرج معايا حلقتين. بلف الخيط واخرج منهم بالشكل دوت. عملت ايه؟ عقده الحب او عقده داود، ايا كان المسمى احنا بنسميها عقده داود او عقده الحب، الاتنين واحد. ارجع تاني بكون واحده كمان، هسحب خيطي لفوق بنفس الطول او الارتفاع، وبعد كده امسك الخيط اللي على اليسار اسحب الخيط واخرج من الحلقه دي. معايا حلقه بعد كده هنزل بقى تحت الحلقه اللي انا ماسكاها اسحب الخيط واخرج كاني بعمل غرزه حشو. معايا حلقتين هلف خيط واخرج منهم. كده خلاص احنا كونا الجزئيه اللي بتكون عندي هنا في المنتصف. هلف الخيط وادخل بقى فوق السلسلتين اكون باف، سلسلتين باف.
بالشكل ده يا بنات. بيكون عندي الجزء اللي في المنتصف بالشكل ده. 1 2 سلسلة، وبنكمل غرزة الباف التانية. كده بيكون انتهى او خلص معايا السطر رقم 2 زي ما احنا شايفين. السطر رقم 3 ببتدي ارتفع 5 سلسلة في كل سطر. خلاص بنبتدي عدد ثابت معانا، انا برتفع 5 سلسلة. 1 2 3 4 5، بلف شغلي الناحية التانية. اول حاجة هتقابلني هي المكان اللي انا بشتغل فيه باف سلسلتين باف، اللي هو بيكون فوق السلسلتين هنا يا بنات. تمام، هشتغل فوقيها باف سلسلتين باف. عفوا، 1 2 3 4، ودايما على مدى ارتفاعي الجزئية دي هتكون صدفة فيها باف سلسلتين باف، والجزئية دي هتكون فيها صدفة فيها باف سلسلتين باف. بنسمي كلمة الصدفة اللي هي بيكون فيها شغل اكتر من مرة. 1 2، وتاني مرة في نفس الفراغ غرزة باف تاني. عفوا، سامحوني صوتي النهاردة بس شوية تعبان. خلصنا غرزة الباف. بعد ما خلصت غرزة الباف هبتدي اشتغل عقدة حب او عقدة دود. بسحب بالشكل ده واشتغلها الغرزة عندي، وبعد كده هروح، شايفين المكان اللي كان بيجمع ما بين غرزتين العقدة بتاعتي اهو، المكان ده اللي في المنتصف رأسه اهو. هروح للمكان دوت وهشتغل غرزة عمود بلفة، و5 سلسلة. 1 2 3 4 5، او 4 لو انتوا مش حابين تعملوا عدد سلاسل كتير. عمود تاني في نفس الفراغ بالشكل دوت. المكان ده هبتدي بقى اكون فيه الشكل بتاعي في السطر اللي جاي. ابتدي بعد كده اشتغل عقدة داوود، واروح بعد كده اشتغل فوق السلسلتين غرزة باف سلسلتين باف. واحد اتنين، كمان غرزة باف. بالشكل ده زي ما احنا شايفين. شال من الشيلان التحفة المميز جدا الجميل. غرزة عقدة الحب فيه بتدي شكل جمالي مميز جدا، وفي نفس الوقت غرزة الباف كمان انتوا عارفين ان هي غنية عن التعريف، من اجمل غرز الكروشيه. السطر اللي جاي زي ما اتفقنا مع بعض دايما ارتفعنا 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. انا عامة لما بنيجي نشتغل احنا ما بيبقاش لينا علاقة خالص بالخمسة سلسلة، هما مجرد بس ان هما بيساعدوني ان انا ارتفع للسطر اللي بعده. كالمعتاد داخل السلسلتين هنا في الصدفة دي بكون صدفة تانية مكونة من باف سلسلتين باف. بعد ما خلصنا هنا الشغل في الصدفة بشتغل عقدة حب او عقدة داوود، وبروح مباشرة بعد ما اشتغلت العقدة في المكان اللي فيه 5 سلسلة هبتدي اكون فيه 10 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ. طيب ازاي بنشتغل العمود؟ لان انا مشتغلناهاش من بداية الفيديو. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة، بيبقى معايا حلقتين، ادخل فراغي فوق الخمس سلاسل، اسحب الخيط واخرج. معانا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، يبقى 2 هلف الخيط واخرج منهم كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. نفس اللي عملته على اليمين هو اللي بكرره على اليسار. عقدة
حب او عقدة داوود، عقدة سليمان بالشكل ده. وبعد كده بروح اشتغل باف سلسلتين باف. كده بنكون خلصنا، ابتدينا خلاص تكوين المرحلة الأولى. وبنبتدي بقى السطر اللي جاي 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هلف شغل الناحية التانية وابتدي اشتغل باف سلسلتين باف. زي ما احنا شايفين. بعد كده ببتدي وبعد كده بشتغل غرزة العقدة. بصوا يا بنات، بالنسبة لاسم الغرزة عقدة الحب أو عقدة داوود أو عقدة سليمان، هي اسمها غرزة العقدة، ده اللي أنا متأكدة منه. لكن بالنسبة للثلاث مسميات الحب أو داوود أو سليمان، بصراحة أنا مش عارفة مين اللي سمى المسميات دي، بس هي بيطلق عليها الأسماء دي. من نفس المكان اللي أنا فيه ببتدي أشتغل غرزة العقدة بالشكل ده. هي غرزة من الغرز اللي بحبها جدا في الشغل، بتديني مساحة كبيرة وفي نفس الوقت مبتاخدش مني خيوط كتير. هروح بعد كده بقى فوق كل عمود اشتغل غرزة بف، وبعد كل غرزة بف باخد سلسلة مسافة. 1 2 3 4. بقفل غرزتي، بخرج من 8 حلقات وارجع اخرج من حلقتين. هاخد سلسلة مسافة والف الخيط واروح للغرزة اللي بعدها. لما باجي اشتغل على غرزة العمود بشتغل تحت حرف الفي زي ما احنا شايفين، الفراغ اللي بيكون فوق الغرزة. وبنكمل على بقية ال10. انا كده 1 2 فاضل لي 8 غرزة بف، وبعد كل غرزة بشتغل غرزة سلسلة. بعد ما خلصت 10 غرزة بف، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وبعد كل غرزة فيهم باخد سلسلة. بعد اخر غرزة ببتدي اشتغل غرزة عقدة، وابتدي اروح بعد كده للسلسلتين، بشتغل بف سلسلتين بف. كالمعتاد عفوا، بنرتفع 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. بلف شغل الناحية التانية فوق السلسلتين، بشتغل بف سلسلتين بف. في المكان ده هبتدي اكون 2 غرزة عقدة. 1 2 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بعد كده هبتدي اروح للاماكن اللي انا اشتغلت فيها السلاسل. عندي هنا الباف، وبعدها غرزة السلسلة اللي في المنتصف بشغل فوقيها حشو. اخد سلسلة، هسيب الباف تحت السلسلة واروح فوق السلسلة اشغل حشو. سلسلة، هسيب تحتها الباف واشتغل فوق السلسلة حشو. سلسلة، هسيب الباف اشتغل حشو، سلسلة حشو سلسلة حشو سلسلة حشو، لغاية ما بوصل لنهاية السلاسل. اخر فراغ عندي فيه سلسلة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طبعا بصوا شكل الشال ابتدى يتكون في منتهى الجمال والروعة. نبتدي نعمل عقدتين حب او غرزتين عقدة، وبروح اشتغل بف سلسلتين بف.
وبعد كده ارتفع 5 سلسلة وباف سلسلتين باف في بداية السطر الجديد وارجع لكم. بعد ما ارتفعت السطر الجديد وباف سلسلتين باف، بعد كده فوق المكان اللي فيه عندي هنا عقدتين هشتغل غرزة عقدة واحدة، وابتدي شايفين بقى المكان اللي هو بيجمع ما بين الغرزة دي والغرزة دي اللي في المنتصف هنا، هلف الخيط وهدخل اشتغل فيه غرزة عمود، 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وفي نفس الفراغ كمان عمود. وفي المكان ده نبتدي نكون شكل جديد من الشكل طبعا اللي هو اهو يا بنات شايفين هنا هيكون بداية شكل جديد عندي من الشكل ده، وهنا بردك هيكون في شكل جديد. تمام، يبقى المرحلة دي هيكون عندي 2، واحدة على اليمين وواحدة على اليسار. بعد ما اشتغلت العمود الاخير بشتغل عقدة غرزة عقدة، وبروح اشتغل فين. انا عندي هنا دي اول غرزة سلسلة، يعني حشو سلسلة، هسيب السلسلة الاولى يعني هسيب حشو سلسلة حشو واروح للسلسلة رقم 2 وابتدي اشتغل الحشو بتاعتي، حشو سلسلة، وبرضك اخر غرزة هسيبها، بسيب تحت السلسلة الحشو دي واشتغل حشو سلسلة، هسيب تحتها فراغ واشتغل فوق السلسلة حشو سلسلة، بسيب فراغ واشتغل حشو سلسلة حشو سلسلة، وطبعا اخر سلسلة عندي بسيبها، يعني ده المكان الاخير اللي هروح اشتغل فيه بالشكل ده زي ما احنا ايه شايفين. عندي هنا انا اشتغلت ايه، هيكون عندي كام فراغ، 1 2 3 4 5، وبرجع تاني بقى اكرر غرزة عقدة والف الخيط على الابرة واروح في المنتصف هنا بين غرزتين العقدة اللي تحت واشغل عمود 5 سلاسل عمود. نفس اللي بكرره اللي بعمله على اليسار هو طبعا بنكون عملناه في البداية على اليمين. بعد كده غرزة عقدة، وهروح بقى فوق السلسلتين اكون باف سلسلتين باف و5 سلسلة وباف سلسلتين باف في بداية السطر الجديد. في بداية السطر بعد ما اشتغلنا 5 سلسلة باف سلسلتين باف فوق العقدة بشتغل عقدة، وبعد كده بروح فوق ال5 سلاسل ابتدي اكون 10 غرزة عمود بلف. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. في المكان ده اعتقد خلاص احنا عارفين احنا بنشتغل ايه. يعني السطر اللي تحت كنا بنكون مكان الصدفة اللي هي فيها عمود 5 سلسلة عمود، هنا اشتغلنا 5 عمود بلفة 10 عمود بلفة. السطر اللي جاي في المكان ده بنشتغل باف سلسلة باف سلسلة باف سلسلة على 10 فراغات. تمام، واللي بعده طبعا بنشتغل سلسلة حشو سلسلة حشو سلسلة حشو. بعد ما خلصنا ال10 بشتغل عقدة وببتدي اروح لمكان غرز الحشو اللي عندي. اول حشو اهي بعديها سلسلة بسيبها وبعديها حشو بسيبها وبروح للسلسلة اللي بعدهم بشغل غرزة حشو سلسلة، بسيب تحتها الحشو واروح فوق سلسلة اشغل حشو، اخر حشو وسلسلة بسيبهم والحشو دي كمان بسيبها، يبقى ده الفراغ الاخير اللي ابتدي اشتغل فيه سلسلة وحشو، بحيث يكون عندي 1 2 3 حشو او 1 2 عندي من الفراغات 1 2، وابتدي اكرر اللي انا اشتغلته على اليمين هو على اليسار، غرزة عقدة وبعد كده 10 عمود وبعد كده غرزة عقدة وبعد كده باف سلسلتين باف وبعد كده 5 سلسلة وباف سلسلتين باف وارجع لكم تاني.
بعد خلاص ما خلصنا السطر وابتدينا السطر الجديد ببف سلسلتين بف 5 سلسلة بف سلسلتين بف. السطر ده كمان يكون عندي ده رقم 9. ابتدي بردك اشتغل غرزة عقدة واحدة. السطر اللي جاي ببتدي أأسس فيه غرز جديدة، أو ببتدي أأسس فيه أماكن للشكل بتاعي جديد. تمام يا بنات؟ هنا دلوقتي فوق كل غرزة عمود بشتغل بف سلسلة بف سلسلة بف لغاية ما بخلص 10 غرزة عمود. بف سلسلة وبكرر لغاية ما بخلص 10. كده بكون خلاص خلصت 10. بعد الغرزة رقم 10 هبتدي اشتغل غرزة عقدة، وعندي هنا بقى ايه الاماكن اللي عندي تحت: حشو سلسلة حشو سلسلة حشو. هسيب الحشو والسلسلة واروح للحشو اللي في المنتصف، هشغل فوقيها غرزة حشو. بعد كده غرزة عقدة، واروح اكرر اني بشتغل فوق كل غرزة من الغرز 10 غرزة بف زيهم، بس بعد كل غرزة باخد سلسلة مسافة، وبعد كده غرزة عقدة، وبعد كده بف سلسلتين بف فوق السلسلتين، و5 سلسلة وبف سلسلتين بف، وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. زي ما احنا شايفين في بداية السطر الجديد بعد ما خلاص خلص السطر بتاعي، بداية السطر الجديد 5 سلسلة بف سلسلتين بف. في المكان ده هنبتدي بقى نكون 2 غرزة عقدة علشان السطر اللي جاي ابتدي اكون مكان جديد فيه. ده 1 2 بالشكل ده. وبعد كده هروح بقى اشتغل زي ما احنا عارفين في المكان ده فوق السلسلة حشو سلسلة حشو سلسلة، وهكذا حتى نهاية السلاسل. دي انا عندي اخر فراغ. طيب في الفراغ الاخير بعد ما خلصته فوق المكان عندي هنا في المنتصف ده بشتغل 2 غرزة عقدة. 1 2. ارجع تاني بروح بقى للمكان هنا حشو سلسلة حشو سلسلة حشو، وبعد كده بكرر زي ما احنا شايفين حشو سلسلة حشو سلسلة حشو. هنا بيكون فوق العقدة دي في 2 عقدة زي البداية بالظبط هنا، وبعد كده بشتغل بف سلسلتين بف وارجع اشتغل 5 سلسلة بف سلسلتين بف، وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. في بداية السطر الجديد طبعا زي ما اشتغلنا 5 سلسلة بف سلسلتين بف. فوق الغرزتين العقدة ببتدي اشتغل عقدة واحدة، وبعد كده خلاص كل المراحل اللي جاية بتكون مجرد مرحلة يعني تكرارات زي ما احنا اشتغلنا بالظبط. نفس الخطوات اللي اشتغلناها مع بعض بنبتدي بقى نكررها لغاية ما يكبر معانا الشال. كمية الخيوط المستخدمة في الشال معانا النهاردة بتاخدي للشال الكبير من 6 ل 7 بكرات، يعني من 650 جرام بالظبط ل 700 جرام بالنسبة للخيط اللي هو ايه مائل للسميك ده. بالنسبة للخيط متوسط السمك اللي هو الخيوط زي أليز زي هيمالايا وزي اليز واي نوع خيط طبعا متوسط السمك بيكون اقل سمكا من دوت، بتاخدي 6 شلات يعني 600 جرام. بعد كده هبتدي ما بين غرزتين العقدة بدخل واشغل غرزة عمود 5 سلسلة عمود. 1 2 3 4 5، وكمان مرة في نفس الفراغ غرزة عمود بلفة كمان. وده طبعا بيكون بداية مكان جديد فوق هنشتغل فيه 10 عمود زي بالظبط الاماكن اللي احنا بنكون فيها ايه هنا. ابتدينا بمرحلة واحدة، رجعنا بقى عندي مرحلتين. السطر دوت او المرحلة دي او المجموعة دي هيكون عندي 3 مراحل. بعد ما خلصت العمود بشتغل غرزة عقدة،
وهبتدي نروح بقى للسلاسل، اسيب الحشو والسلسله الاولى والحشو وبعد كده اروح للسلسله اللي بعدها، ابتدي اكون حشو بردك في الاخر، اسيب الحشو والسلسله حشو واروح للسلسله دي اهي، سلسله بسيب تحتها حشو وحشو سلسله، فوق السلسله حشو سلسله، فوق السلسله حشو سلسله، حشو كده عندي دي فاضلي كده واحده زي ما احنا شايفين كده. خلصنا خلاص اماكن الحشو عندي. بنسيب الفراغ اللي فيه السلسله الاخير فوق المكان ده، بكون نفس المكان عندي هنا صدفه جديده تكون الشكل بتاعي، عقده حب، وبعد كده بشغل بقى ما بين العقدتين هنا عمود 5 سلسله عمود في نفس الفراغ، عقده وبروح بسيب الحشو والسلسله والحشو واروح للسلسله اللي بعدهم، اشغل حشو سلسله حشو سلسله حشو سلسله حشو سلسله حشو، هنا عندي 1 2 3 سلسله حشو، بكمل عقده ما بين العقدتين اللي تحت، بشتغل نعدل طبعا شغلنا، عمود 1 2 3 4 5 كمان في نفس الفراغ عمود، عقدة وبف سلسلتين بف. خمسة سلسلة 1 2 3 4 5، وببتدي بقى ايه الف شغل الناحية التانية. خلاص كده احنا خلاص في الاماكن دي عارفين شغلنا بيكون ايه. بنبتدي بقى نكرر نفس خطوات الشغل. هبتدي اشتغل هنا بف سلسلتين بف، وبعد كده باخد هنا زي ما احنا شايفين. بصوا بقى المكان اللي كان عندي ايه، انا عندي هنا اهو ده المكان اللي بنكون فيه. السطر اللي بعده بشتغل عقدة 10 عمود، السطر اللي بعده بشتغل عقدة 10 بف ما بين كل بف وبف سلسلة، السطر اللي بعده بشتغل عقدة ومن غرز الحشو والسلسلة، اللي بعده ببتدي اكون مرحلة جديدة بشتغل بف سلسلتين بف، وبعد كده بشتغل 2 عقدة ونكمل الحشو هنا زي ما احنا شفنا طبعا وزي ما انا شرحت معاكم. بعد كده السطر اللي بعده ببتدي هنا اكون السطر اللي احنا اشتغلناه اللي فات، هرجع تاني اشتغل بف سلسلتين بف وبعد كده عقدة 10 عمود عقدة، واروح اسيب هنا اول حشو والسلسلة اللي بعدها والحشو اللي بعدها، واروح اشتغل غرزة حشو وبعد كده سلسلة حشو سلسلة حشو، بردك بسيب الفراغ اللي فيه السلسلة الاخير، يعني بسيب حشو سلسلة حشو واروح اشتغل في الفراغ اللي قبله. بكرر بنفس الطريقة هنا في المكان ده بيكون عندي عقدة 10 عمود عقدة، بكرر اللي احنا قلناه هنا. بعد كده هنا في المكان ده بردك عقدة 10 عمود عقدة، بروح اشتغل بف سلسلتين بف، وبفضل بقى اكرر مراحل الشال اللي احنا شرحناها مع بعض. في المكان ده احنا عرفنا طبعا بنقفله ازاي، وفي الاماكن الجديدة عرفنا بردك بنكونها ازاي. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، اتمنى يا رب يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس امرا، اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ليوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.